هيدا معي، ما اقدر انا. اسمعيني منيح، رح فكك بشرط، بروح انا وياك عند خيك جهاد وبتخبريه انه انا اللي خلصتك من هود الناس، okay؟ احكي. Okay. بس بكلمها. ما عندنا وقت على السريع. بس بكلمها يا بقول لك بدهم يقتلوها. Please. اسمعيني منيح، رح فكك ودلك على الطريق اللي بدك تروحي منه، بس اوعى تجيبي سيرة لحدا. يلا على السرعة. انه شو رح تستفيدي؟ أنا بعرف ميرفت منيح من وقت ما كنت عايشة بمصر، وإذا عندك واحد بتكرهه بس سلط ميرفت عليه. ممكن تغلط مع جو؟ ميرفت ممكن تغلط مع أهم واحد بالعالم إذا اشتغلت الجنونة. طب يلا ناخذ صورة مع بعض بقى، يلا يلا بينا. احسن بقى حسام، حسام جنب ياسمين بقى. طبعا جنب النجمة بتاعتنا. كرم. كرم. حلو.